شريعة إسلامية. أيوة الواحد يتغطى وتقعد في البيت شنو. أتغطى بتاع شنو، أنا قاعد أتغطى لهم. بقولوا بجانا تاني بزوق هناك. يا هو لما بقيت أحلق صلاة وسميت نفسي عبد الحكم يعني اسم ذاته. بيجي بيقولوا حكمة، يقول له حكمة ما بنعرف، في عبد الحكم. اسمع واحد يقول له لا لا ما دايرين يعني. بعد شوية انا من بيجوا يشوفوني في التلفزيون الجرايد اتخلقوا. ده اسم بتاع شنو، اسم بتاع شارع. انا مسمي نفسي الاسم ده عشان الشارع وعشان الورشة. ورثة الصنعة من عمي. انا بتذكر كان الكلام ده بدري، كنت في سنة رابعة ابتدائي. انه بيجي بيفك الموتر، يفك اللستك، يفك السلك. يعني انا بعاين لشغله، بخلي القرايه، بنتبه هو بيعمل في شنو. عرفت؟ منا بقى بيشاكلني يقول لي يا اخي ما تجي تعايني لي انا شغال في الموتر عشان ما شنو، عشان اقرا. قلت له لا لا انا بقرا، وحتى بعد ذاك قلت له بحاول اشتغل. قال لي ما في مشكله، انت قال لي كان قريت نجحتي، انا بعد ذاك قال لي ان شاء الله، قال لي بعلمك الشغل. فعلا الحمد لله اجتهدت، انا نجحت، خشيت المتوسطه. من المتوسطه طوالي قمت قلت له انا ما بمشي العالي، دار اتعلم المكنه. يعني لقاني هويتها، بقى يجرب فيني في حاجات معينه، لقاني انا بفهم، بقيت بفهم حبه حبه بفهم. يعني انا لما اشتغلت بجد يعني لقيت نفسي وقفت مع الاسره، بقوا يفضلوني اكثر من اخواني ذاته الحمد لله. عرفت؟ يعني وقفت مع اسرتي جد في العرسلة، في القريته، في يعني الحمد لله. هو الراجل بغير مني انا، يقول له وديت الموتر لحكمه المرء، يقول له يضحكوا. يقعدوا يضحكوا طبعا، يقول لي يا زول المرة دي احسن منك انت. يعني هم ذاته انا قاعد اشتغل ليل لكن بحكمه بعبد الحكم. بكون قاعده في نصه وأقول له والله في مره هناك كان لقينا الا نعمل له. الا نقبضونا ودوها نسوي له. وبكون ده انا ذاتي. يعني لازم في صولات، والله الناس هسه عملوا ملازميه بعرفهم من بدري. والله من يشوفوني يقول لي حكمه لا حول. حيرتينا، يقول لي جننتينا وكده. والله كله سهل، هم اكل عيش، بس الواحد تكون عنده اصرار وعزيمه. بس الواحد تكون 100% واثقه من نفسها، انا ما عندها مشكله في الشهاده. النجارة هي ممكن إنها تشتغل في البيت وتقعد معانا في البيت عادي، لكن شغل الطعمية هي بتبعد عننا، يعني بتكون أغلبيتها وقتها في الطعمية وقاعدة في الشارع، وناس الكشة مكرحنا، بعد مرات بتجي تعبانة. وفي مرة برضو هي جاية هي نايم من الشغل واتزلقت وقعت كراعي انفصل، عدة مشاكل حصل معها. نشتغل نجارة عشان نتعلم ونقدر نشتغل ونستفيد منه. هاي ما فيها كشة، أحسن من الطعمية. هي أمي قاعدة معاي، وتاني أنا بشاركها في حاجاتها، يعني بشتغل معاها، أنا كمان عارفة حاجة ممكن إنها هي تشرح لي وكده. أنا ذاته بقدر ألقى فرصة وأقعد معاها أكتر. احنا كلنا عارفين وعايشين الحاصل في البلد دي، عشان كده
إنه المرأة لازم تجتهد يعني تشوف لها بدائل، لأنه زي ما بيقولوا المصدر الواحد بقى ما بيكفي. الفرق في الفهم بتاع المجتمع أول حاجة. الحكاية الموضوع ما من إنه المرأة ما بتقدر تشتغل، لكن إحنا تركيبتنا كده في السودان إنه بنرى إنه المرأة عندها حاجات معينة المفروض تكون بعيدة منها وكده. يعني المشكلة في الفهم أكثر من إنها مشكلة في المرأة ذاتها. الفهم إحنا بنغيره إنه هسي أنا النسوان الشغالات معاي ديل من يتخرجوا وينتوا عملهم ويقولوا ده العمل بتاع المجموعة الكذا، وكل من نسوان وعملوا العمل ده تدريجيا. يعني أنا ومعي 2 3 و4 كده حبة حبة بنأثر في المجتمع، زي ما المجتمع غير من حاجات كثيرة مع مرور الزمن احنا ذاتنا بنقدر نغير في المجتمع. أنا خليت الدراسة امتحان ثالثة ثانوي، كنت شايل علمي شايل أحياء، جبت نسبة بسيطة وكان الظروف ما قدرت تساعدني إني كان أرجع للدراسة أعيد يعني معيشة وكده. على كده قعدت في البيت ياهو، سمعت برنامج صيحة وما صيحة، جيت قدمت فيه ياهو، بدأت في الكهرباء العامة ياهو، بدأت الشغل. والله أول واحد يتكرم قال فكرة ده قال كيف إنك بيت تجي تجيبي قدام الرجال وتشتغلي معاهم الشغل. أنا أصريت عليه إني أشتغل، قلت له الزمن علينا الزمن ده زمن صعب شديد، يعني أي واحد لازم يجيب بنفسه وما. عشان كده قلت له أنا بمشي بشتغل بعدين بشوف الحاصل. قال لي أصلا حتجيبي شهادتك على عملي باهي، قلت ما تقدم لقدام. قال لي ده هو، قال لي سمعتي بيت وين مشت توصلت لها كهرباء في مكان كده. قلت والله حاصل. أبوي شغال مهندس زراعي وأمي شغالة شاي جنب البيت. أنا ما بحب شغل الشاي، لأنه بجد في ناس يعني في رجال بيجوا بيستهتروا بالواحد وبيستفزوا الواحد، عشان كده أنا رافضة فكرة الشاي، شغل الشاي نهائيا. زعلانة لأني ما قدرت أكمل تعليمي، يعني بحس حاليا بالشغل اللي أنا فيه وشغل الكهرباء وكده الناس مستهترة بي شديد. أي زول أخواني في البيت برضه يستهتروا بي. أنت بيت كيف تشتغلي شغل الكهرباء؟ ده الشيء المؤسف. أنا أثبت له وجودي ده وأوصل له في البيت أصلا عشان هو اقتنع، أوصل له أي شيء بعدين ما أوصل له في البيت كده أنا هاخد فكرة إنه خلاص أنا بقيت أعرف أشتغل أي شيء إن شاء الله كده هتقدم لقدام. أهم شيء الإصرار إنك تكون مصر على شيء. ما بيقولوا دي شغله بتاعت رجال، دخلك الشغله دي شنو؟ اصلا ما حتقدري تشتغلي فيها، ما حتقدري تشتغليها، لانه انا كنت بسمع الحاجات دي لما كنت بقرا، يعني تقري كده ما حتشتغلي، حتكون الشهاده سهله، لكن ما في شغله بتصنف ده كده ولا ده كده، اللي بيقدر يشتغل الشغله معناها الشغله حقته بس، الزول اللي بيقدر يعمل الحاجه. بالنسبه لكسر نمط عمل المراه، بالنسبة للحاجة دي فعلا يعني الزول لما يشتغل في مجالات الناس بتعتبرها مثلا لجنس معين، لما تيجي تشتغل انت بتكسر الحاجة دي. يعني هسه في مجال التكييف والتبريد ما مشهورين البنات في مجال التكييف والتبريد، ومجال الميكانيكا الكهرباء دي مجالات معروفة انها ما حبت بنات، انما انت بيت تشتغل فيها معناها كسرت نمط للحاجة دي، لانه اصلا ما جات هي عشانهم هم براهم، ما جات للرجال براهم، ما في زول قال انها دي حقت رجال براهم ولا النسوان بيقدروا يعملوها. لو كان اصلا النسوان ما بيقدروا يعملوها كان من البدايه ما قدرنا، ولا نحن البسيطين ديل ما كان خشينا في المجال ده، مع انه احنا بسيطين لكن خشينا وبيقدروا. عندي زميلاتي هسه في الورش برضه يعني قدروا يكسروا الحاجه دي، شغالين في الورش وميكانيكا وكهرباء كلهم خشوا المجال، معناه المجال مفتوح للجميع.